السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه مزيان؟ عواشركم مبروكات، عليكم بالصحة والهنا والتيسير، واللي يتمنى شي حاجة في حياته الله ييسر ليه والله يبعد علينا الاذى، بالخصوص الجالية المغربية اللي مقيمة في فرنسا. دابا ها حكيمي سعد المجرد، الله يبعد عليهم كاع اللي بغا يتهمهم شي حاجة، الله يبعدهم، الله يلهيهم شي حاجة. عارفه صلاح الدين ولد اختي عنده اعاقه من 2019 وانت نديه للرباط، كنت متبعة مع واحد الطبيبة ديال الراس، شخصت الحالة تاعو، قالت خاصك ديوه للطبيب، ما عندوش الاكسجين طالع للدماغ، خاصك نديوه للسويسي. ديتو للسويسي، متبع له في السويسي، يعني الطبيبة دائما تعطينا الدواء ديال 6 شهور وتوليو نرجعو عندها، يعني 6 شهور يعني تجيك ما بين 900 درهم حتى 1000 درهم، ما بين 18000 ريال حتى 20000 ريال. ودابا في هاد 2023 شهر 2 ديتو في الاول ديال الشهر ديتو للسويسي، عطاوني ال traitement ديال 6 شهور عاوتاني، فيها 18200، 900 درهم. هذا هو ال reçu ديالها. شريت له الدواء، دفعته للصندوق الضمان الاجتماعي، يعني مشيت للصندوق الضمان الاجتماعي قال لك كان عامر بزاف، صيفطوا ال cash plus، يعني كان cash plus تابعه لهاد AMO، يعني بزاف الوكالات اللي تابعه لل AMO. عطاني هذا ال reçu هذا، قال لك المدة ديال 20 يوم غيخرج لك، تخرج لك الفلوس، ولكن ما شفتهم دازت تقريبا الشهر ما صيفطوا لي والو. انا نمشي اليوم، مشيت اليوم للضمان الاجتماعي، عطيت للبنت ال reçu اللي في الصندوق، عطيتها ال reçu وعطيتها la carte، بقات تقلب قالت لي لا راه خارج، يعني المدة ديال 20 يوم راه خرجت الفلوس. والحمد لله، يعني بادره زوينة هذه، رجعوا لنا فيها 636 درهم، يعني الحمد لله، يعني اللهم لك الحمد، الحمد لله. يعني من 2019 وانت نشري الدواء، ما عندنا لا CNSS لا والو، ولكن مع هاد المبادرة ال AMO الحمد لله ونشكروه، يعني ربي ما تيسد باب تتيحو البيبان، الحمد لله والشكر لله. يعني عندي انا في الشهر، في هاد الشهر هذا في 22 في شهر 3 عندي نيت السويسي عاوتاني، يعني خاصني نشوف الطبيبة ديال العظام، الطبيبة ديال الراس هي اللي عطاتني الدواء ديال المدة ديال 6 شهور، مع نشوفها حتى شهر 7 في 25، يعني خص تكمل 6 شهور عاد نرجع على الطبيبة ديال الراس. والحمد لله حنا دايرين جهدنا والكمال على الله، ونتمناو من الله يشافي الجميع يا ربي. راه تمشيو للسويسي، قلبي تيولي، قلبي انا شخصيا قلبي تيولي دم، تشوف شي وليدات مساكن الحالة ديالهم، لا حول وصافي. الحمد لله ولله الحمد. يعني كاين اللي جاي من العيون، كاين جاي من وجده، طنجه، تطوان، يعني الناس من جميع انحاء المملكة تيجيو للسويسي. الحالات الاكثرية هما ديال اللي ما عندهم سكن، ما طالعلهمش الاكسجين للدماغ، منهم صلاح الدين ولد اختي، يعني ما تيزيدش ما تيهدرش. وكما ديك الصباط اللي درت له، اللي داروا له الناس المحسنين الله يخلف عليهم من هذا المنبر هذا، واي واحد تيساهم في شي حاجة ديال الوليدات ديال الاعاقة ديال شي حاجة، ربي ما تيضيع اجر ديال حتى شي واحد. انسان ديروا النية، وانسان اللي يعني انسان تقصح ما عندوش، الحمد لله كان الوسائل هاد ديال تيك توك ديال الفيسبوك ديال اليوتيوب، يعني الحمد لله الناس تيعاون، كاين المحسنين تيعاونوا، يعني كاين ولاد الخير، كاين بنات الخير. انا من هذا المنبر هذا تنشكر اي واحد ساهم في العلاج ديال صلاح الدين، في الصباط ديالو، في الترويض، يعني الحمد لله كاين ناس الخير. انسان دير النية كما قال والد الرجل، دير النية وما تخافش. والحمد لله، ونتمناو الله يدخل لكم هاد سيدنا رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر، واللي يتمنى شي حاجة في خاطره الله يسهل عليه ما صعاب يا ربي. هادشي اللي غنقول، ونتمناو الشفاء صلاح الدين، نتمناو الشفاء يا ربي. وانا هاد القناة هادي درتها على حساب صلاح الدين ولد اختي، يعني هاد القناة في اليوتيوب درتها على حساب صلاح الدين. يعني انايا واحد النهار جالسة بقيت نشوف الناس ها تيربحوا الفلوس من اليوتيوب تيربحوا، والدري عنده اعاقه والمصاريف بزاف، يعني باش الرباط وتجي والدواء وداك الشيء، الحالة اللهم لك الحمد، يعني ما عندناش ما خاصناش الحمد لله نشكروه. ولكن المصرف ديال الطبيب الانسان الموظفين تيتقهروا، ما عاد بالك الانسان جالس يعني تخدم خدمة نهار ايه نهار لا. ونتمناو التيسير والتوفيق لاي واحد، ونتمناو شي جمعيات يشوفوا هاد ذوي الاحتياجات الخاصه. يعني دابا كاين جمعيات خاصك تخلص، بحال دابا ديال الروض خاصك تخلص 300 درهم 400 درهم في الشهر، وهما تيقولك جمعيات ديال ذوي الاحتياجات الخاصه، ولكن على السمية راها كاينه، ولكن التطبيق شي حاجة راه ما كاين حتى شي حاجه. والله يهدي ما خلق. الانسان راه الدنيا فايته، راه ماشي الحياة كلها عمر جيبك وعمر كرشك. والله يهدي ما خلق، والله يشافي الجميع يا ربي، والله يخلينا ديما الفوق الفوق.